السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الثاني ان شاء الله على الثيرموديناميك. دونك الفيديو اللي قبل درنا لي زانتروداكسيون سور لا ثيرموديناميك. في هذا الفيديو ان شاء الله نديرو لي زوتي الماتيماتيك بور لا ثيرموديناميك. دونك لا ديريفي بارسيال دوردر 1 خصني ديريفي اشتقاق الاول ديال واحد لا فونكسيون بارسيال، يعني لا فونكسيون كتكون فيها اكس ايكغيك كتساوي لنا شي حاجه. دونك باش نحسبوا لا ديريفي بارسيال كنديروا له بحال هذا الشكل، ديريفي بارسيال بارابور دو اكس ديال الفونكسيون فيها اكس اي ايكغيك شنو كتساوي لنا؟ هي اف بريم، هي ديريفي اف بريم ديال من؟ ديال اكس دو اكس ايكغيك افيك ايكغيك كونستانت، يعني هاد ايكغيك كتكون ايكغيك ايت ايكال ا كونستانت، يعني كنديرو ديريفي بارابور ا اكس بوحديتها. كذلك ديريفي بارسيال كذلك ديال ايكغيك، ديريفي ديال اف بارابور اي ايكغيك دو اكس ايكغيك شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي اف بريم ديال ايكغيك ديال فونكسيون اكس ايكغيك افيك اكس كونستانت. اكزامبل، ناخذ واحد ليكزامبل. عندنا فونكسيون اف دو اكس ايكغيك باغ اكزومبل ايكال اكس 4 بليس اكس ايكغيك موان 3 ايكغيك. إلا بغينا نديريو ديريفي بارابور ا اكس، ديريفي بروميير بارابور ا اكس، ديريفي بارسيال. دونك هاد ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اكس افيك ايكغيك كونستانت، ملي كنكتبو هاد ايكغيك هنا كنعرفوها يعني كنعتبروها كونستانت. دونك شنو غتساوي لنا؟ يعني غنديرو ديريفي دمن بارابور ا اكس، يعني ديريفي بارابور ا اكس ديال من هاد الفونكسيون كامله اكس 4 بليس اكس ايكغيك موان 3 y au carré avec bien sûr y étant constant. Donc شنو غادي تخرج؟ ديريفي بارابور ا اكس ديال اكس 4، يعني الاشتقاق ديال اكس 4 est égal quoi؟ est égal 4 اكس 3. ديريفي دو اكس y بارابور ا اكس، يعني y كونستانت غنكتبوها بليس y، والديريفي ديال اكس بارابور ا اكس سي 1. Dérivé ديال moins 3y carré c'est un constant donc est égal à 0. Dérivé l1 par rapport à y, dérivé de f par rapport à y avec x constante, la même chose. Dérivé par rapport à y ديال x4 moins plus xy moins 3y au carré. شنو كتساوي لنا هادي؟ إلا درنا ديريفي بارابور ا إيكغيك ديال إكس 4 سي إكس كونستانت، قلنا إكس كونستانت دونك ديريفي بارابور ا إيكغيك ديال إكس 4 سي زيرو، ديريفي سور ديريفي بارابور ا إيكغيك ديال إكس إيكغيك إيت إيكال إكس، لأن إكس كونستانت و ديريفي ديال إيكغيك هو 1، ديريفي بارابور ا إيكغيك ديال موان 3 إيكغيك كاري سي موان 2 فوا 3 سي 6 y. Bien. الآن لا ديريفي سكوند. بالنسبة لا ديريفي سكوند يعني هو الاشتقاق الثاني. هذا الاشتقاق الثاني كيفاش كيتكتب؟ يعني ديريفي دوزيام ديال لا فونكسيون اف اكس ايكغيك بارابور ديريفي اكس كاري، يعني اعتبرنا ايكغيك هو الكونستون درنا ديريفي بارابور اكس كاري. شنو غتساوي لنا؟ هي اف سكوند ديال اكس بارابور اكس كاري دو اكس ايكغيك. اكزومبل، لا ميم اكزومبل غنخدمو عليه. دونك ديريفي دوزيام دو اف بارابور ا اكس كاري دو اكس ايكغيك. دونك هي ديريفي sur dérivé de x fois dérivé de f sur dérivé de x. عندنا الديريفي sur dérivé de x لقيناها قبيله شحال تتساوي لنا؟ dérivé de f بارابور ا x هي هادي، هي 4 x 3 بليس y.
donc est égal dérivé sur dérivé de x de quoi? On a 4x3 plus y. 4x3 plus y. Donc هذه شحال تساوي لنا؟ dérivé par rapport à x ديال 4x3 شنو هي؟ k هي 3 fois 4 c'est 12 x carré plus dérivé ديال y par rapport à x c'est 0. Donc هذه هي dérivé. عاوتاني نشوفو dérivé deuxième de f par rapport à y carré de x y est égal à la même chose, dérivé sur dérivé de y de dérivé de f sur dérivé de y est égal dérivé sur dérivé de y facteur dérivé de f sur dérivé de y شحال عندنا تساوي dérivé de f sur dérivé ديال y هي x moins 6 y. Donc il y a x moins 6 y. Donc dérivé par rapport à y de x c'est 0. Dérivé de moins 6y sur dérivé de y c'est moins 6. D'abord dérivé seconde croisée. La dérivée seconde croisée qui est بهذا الشكل dérivé seconde de f par rapport dérivé de y dérivé de x. شنو كتساوي لنا؟ هي f seconde ديال x يعني كيكونوا بجوجهم variables x et en fonction de x y. Exemple. Donc dérivé seconde de f sur dérivé ديال y dérivé de x y. شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي dérivé sur dérivé de y fois dérivé de f sur dérivé de x. ونجيو نحطو هاد دونك dérivé de f sur dérivé de x شنو قلنا لقيناها؟ هي 4 هي 4x3 plus y. Donc غتولي لنا dérivé sur dérivé de y de quoi؟ de 4x3 plus y. هادي شنو تتساوي لنا؟ هي dérivé sur dérivé de y ديال 4x3 سي 0. Dérivé de par rapport à y de y c'est 1. La même chose بالنسبة dérivé de f sur dérivé de x dérivé de y. علاش تنشوفوا غير هادو مختلفين. كتكون dérivé seconde f par rapport à dérivé de y dérivé de x وهادي dérivé seconde de f sur dérivé de x dérivé de y. هادو غادي نشوفوا شنو تيعني. Donc de x y شنو كتساوي لنا dérivé sur dérivé de x de dérivé de f par rapport à dérivé de y. Donc كتساوي لنا dérivé sur dérivé de x ديال dérivé de f sur dérivé de y هي x moins 6y. Donc شنو كتساوي لنا dérivé de x par rapport dérivé de x par rapport à dérivé de x c'est 1 و dérivé de x par dérivé de moins 6y sur dérivé de x c'est 0 car y constante بالنسبة ل x. دونك من كنلقاو هادي كتساوي هادي دونك هادي كتساوي لنا واحد هادي كتساوي لنا واحد هي هاديك باش كتجي واحد لا فورم كتسمى فورم ديفيرونسيال توتال اكزاكت. الان التيوريم دو شوارتز. هاد التيوريم دو شوارتز شنو تتقول؟ الا كان عندك واحد لا فونكسيون فيها دو فاريابل اكس و ايغريك واحد البوان اكس و ايغريك دي ديريفي بارسيال كونتينيو يعني يعني dérivé partiel continu. Donc, كتحقق لنا هاد الشرط هاد dérivé de f par rapport à dérivé de y fois dérivé de x y كتكون كتساوي لنا la dérivée carrée de f sur dérivé de x dérivé de y en sur de x y. Exemple عندنا la fonction f de x y est égale il y a 3x4 moins 2x3 y carré plus 5y3. Donc غادي نشوفوا هاد لا تيوريم دو شوارتز واش كتحقق بالنسبه لهاد لا فونكسيون. دونك عندنا dérivé de f
par rapport à x avec y constante شنو ستساوي لنا؟ دونك ديريفي دو اف par rapport à x ديال هادي ديال 3 x 4 شنو غتساوي لنا؟ هي 12 x 3. ديريفي دو اف par rapport à x ديال موان دو x 3 y كاري. هاد موان دو y كاري كونستونت ولكن فوا ديريفي ديال x 3 هي 3 فوا 2 هي موان 6 x au carré y كاري بليس ديريفي بارابور ا x ديال 5 y 3 0 لان هذه كونستونت. كذلك ديريفي دو f بارابور ا y افيك x كونستونت شنو ستساوي لنا؟ ديريفي دو f بارابور ا y ديريفي ديال 3 x 4 0 ديريفي ديال موان دو x 3 y كاري هي موان 2 فوا 2 موان 4 x 3 y بليس ديريفي ديال 5 y 3 هي 15 y au carré. دونك نديرو ديريفي دو f بارابور ا كوا بارابور ا y ديريفي د x هنا كاري دو x y شنو كتساوي لنا؟ هي ديريفي سور ديريفي دو y دو ديريفي دو f سور ديريفي دو x est égal هي ديريفي سور ديريفي دو y ديال ديريفي دو f سور ديريفي ديال x شنو هي؟ هي هاد القيمة هادي دونك هي 12 x 3 موان 6 x كاري y كاري est égal dérivé par rapport à y ديال 12 x 3 c'est 0 dérivé de moins 6 x carré y carré c'est moins 12 x au carré y. bien donc هذه الاولى شحال خرجت donc dérivé deuxième de f par rapport à x y de x y est égal quoi? Est égal dérivé sur dérivé de x fois dérivé de f sur dérivé de y est égal dérivé sur dérivé de x de quoi? ديال dérivé de f par rapport à y شنو هي؟ هي moins 4 x 3 y plus 15 y au carré. شنو ستساوي لنا هادي؟ ديريفي ديال موان 4 x 3 y هي يعني موان 4 y كونستونت بقات لنا نديرو ديريفي غير x 3 دونك هي موان 3 فوا 4 سي 12 x كاري y بليس ديريفي ديال 15 y كاري سور ديريفي دي x سي 0 كار y اي كونستونت. دونك لقينا ديريفي دو f sur dérivé de y dérivé de x de x y est égal dérivé deuxième de f sur dérivé de x dérivé de y de x y est égal moins 12 x carré y. donc راه تحقق لنا هاد اللوم دو شوارتز لقيناهم متساويين. دونك لا ديفيرونسيال توتال اكزاكت بالنسبه لها كانت هذيك لا فونكسيون ديفيرونسيال توتال اكزاكت كتكتب على هذا الشكل دي دو اف كتساوي لنا اف دو اكس بليس دي دو اكس y بليس دي دو y موان اف دو اكس y افيك هاد الفونكسيون هادي راه فيها اكس y هنا يعني الفاريابل ديالها هما اكس و y وهذه نيت كتكتب بحال هذا الشكل ديريفي دو اف دي دو اف كتساوي لنا لا ديريفي بارسيال هذا كيتسمى ديريفي بارسيال سور ديريفي دو اكس دو اف افيك y en constante fois d de x plus dérivé partiel de f par rapport à dérivé partiel de y avec x constante fois d de y. هذه هي ديفيرونسيال توتال اكزاكت يعني كتكتب على هذا الشكل. الا كانت فونكسيون ديفيرونسيال توتال اكزاكت عندك الحق تكتبها بهذه الطريقه. يعني تقدر تكون 3 فونكسيون مثلا تقدر تكون دي دو اف ديال اكس y زد باغ اكزومبل كتساوي لنا كذلك ديريفي دو اف سور ديريفي دو اكس افيك y زد كونستونت بجوجهم كونستونت يعني y و زد فوا دي دو اكس بليس ديريفي دو اف سور ديريفي دو y avec x z constante fois d de y plus dérivé de f sur dérivé de z avec x et y constante fois d de z.
دونك هادي دونك لا فورم ديفرونسيال اي تيوريم دو شوارتز. هاد لا فورم ديفرونسيال كيتكتب على هاد الشكل: ديريفي دو اف دو اكس y كتساوي لنا كنعتبروها هي بي دو اكس y فوا دي دو اكس بليس q دو اكس y فوا دي دو y افيك بي ديال اكس y كتساوي لنا هي ديريفي دو اف بارتيال سور ديريفي دو اكس افيك y كونستانت اي q دو اكس y كتساوي لنا هي ديريفي بارتيال دو f sur par rapport à y avec x constante. Donc هاد بي دو اكس y قلنا كتساوي لنا هي ديريفي دو f sur ديريفي دو x avec y constante et q دو x كتساوي لنا هي ديريفي دو f sur ديريفي دو y avec x constante. دونك لا ديفيرونسيال توتال اكزاكت شنو تيكون هي ديريفي ولا لوم دو شوارتز كتساوي لنا هي ديريفي دوزيام دو سور دو اف بارابور ا اكس اي y كتساوي لنا هي ديريفي دوزيام دو اف بارابور ا y اكس. شنو كتامبليكي لنا هادي؟ هي ديريفي دو بي سور ديريفي دو y avec x constante كتساوي لنا هي ديريفي دو q sur ديريفي دو x avec y constante. يعني بلا ما نديرو هادو يمكننا نحسبو غير هاد. الا لقينا ديريفي دو بي sur ديريفي دو y avec x constante كتساوي لنا ديريفي دو q sur ديريفي دو x avec y constante. دونك راه ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك ناخدو هاد ليكزامبل. عندنا في هاد ليكزامبل دي دو اف كتساوي لنا x دي دو x بليس y دي دو y. السؤال شنو مطلوب؟ هاد لا فونكسيون اف واش ديفيرونسيال توتال اكزاكت؟ من بعد تروفي لا فونكسيون بريميتيف يعني حسب اف دو اكس y. عندنا دي دو اف كتساوي لنا هاد القيمه غنشوفو واش ديفيرونسيال توتال اكزاكت. ابخي غنحسبو اف دو اكس y نحسبوها عاديه يعني نحسبو لا فونكسيون بريميتيف يعني الداله الاصليه ديالها. مزيان. شنو اول حاجه خصنا نديرو؟ عندنا هاد دي دو اف كيفاش كتكتب؟ كذلك كتكتب هي بي دو اكس y دي دو اكس بليس كي دو اكس y دي دو y. شنو خصنا نديرو حنايا؟ نلقاو ديريفي دو بي بارابور ا y افيك x كونستون تلقاوها كتساوي لنا ديريفي دو كي سور ديريفي دو x افيك y كونستون. قلنا دي دو اف كتساوي لنا بي دو اكس y دي دو اكس بليس كي دو اكس y دي دو y. شنو خصنا نلقاو؟ حنا نلقاو هادي الا لقيناها راه ديفيرونسيال توتال اكزاكت، ما لقيناهاش متساوي راه ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك نلقاو خصنا نقلبو على ديريفي دو بي سور ديريفي دو y افيك اكس كونستانت كتساوي لنا ديريفي دو كي سور ديريفي دو اكس افيك y كونستانت. هاد بي هادي شنو هي؟ بي دو اكس y هي x. دونك هي ديريفي ديالاش دو x بارابور ا y افيك x كونستانت. شنو كتساوي لنا؟ ديريفي دو x بارابور ا y شحال تتساوي؟ زيرو. وكذلك ديريفي ديالاش ديال كي دو اكس y شنو هي y ديريفي دو y سور ديريفي دو x افيك y كونستانت هي كتساوي لنا زيرو. هادو متساويين. دونك شنو كنستنتج؟ بان ديريفي دو x سور ديريفي دو y x كونستانت كتساوي لنا ديريفي دو y سور ديريفي دو x افيك y كونستانت يعني متساوي. منها راه كاين هي هاد x قلنا هي بي و y هي q. دونك دي دو اف اي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. إلا لقينا هادي راه ديفيرونسيال توتال اكزاكت. الآن في السؤال الثاني هي تروفي لا فونكسيون بريميتيف يعني نحسبو الدالة الأصلية. شنو عندنا؟ دي دو اف قلنا ديفيرونسيال توتال اكزاكت.
يعني عندنا الحق نكتبوها دي دو اف كتساوي لنا هي ديريفي دو اف سور ديريفي دو اكس فوا دي دو اكس افيك ايغريك كونستانت بليس ديريفي دو اف سور ديريفي دو ايغريك افيك اكس كونستانت فوا دي دو ايغريك. مزيان. وهذه كذلك شنو تتساوي لنا؟ هي اكس دي دو اكس بليس ايغريك دي دو ايغريك. هذه هي لا فونكسيون الاولى. من هذه شنو يمكننا نستنتجو؟ ان اكس هاد اكس هذه شنو هي هاد القيمه هذه. دونك هي ديريفي دو اف سور ديريفي دو اكس افيك ايغريك كونستانت، وهذه ايغريك كتساوي لنا هي هذه. دونك هي ايغريك كتساوي لنا ديريفي دو اف سور ديريفي دو ايغريك افيك اكس كونستانت. هذه فونكسيون نسميوها 1، هذه 2. ونجيو دابا نقلبوا على الفونكسيون هذه ديالنا. دونك شنو عندنا؟ اكس كتساوي لنا هي ديريفي دو اف سور ديريفي دو اكس افيك ايغريك كونستانت. دونك هاد ليكواسيون 1 شنو كنستنتج لنا؟ غنقلبوا على دي دو، يعني هذه هي اكس كتساوي لنا دي دو اف سور دي دو اكس، يعني بلا ما نديرو هاد الديفيرونسيال دابا يلقاش بقى لنا غير فاريابل واحد يمكننا نديرو ديريفي توتال. دونك غتولي لنا هي دي دو اف شنو كتساوي لنا اكس فوا دي دو اكس. دونك هذه هي الفونكسيون دي دو اف كتساوي لنا اكس دي دو اكس. دونك غنديرو لها لانتيغرال، هي اف دو اكس ايغريك شنو غتساوي لنا؟ هي لانتيغرال دي دو اف كتساوي لنا هي لانتيغرال اكس دي دو اكس. مزيان. دونك هذه هي اف دو اكس ايغريك شنو كتساوي لنا؟ لانتيغرال اكس كاري دي دو اكس. لانتيغرال ديال اكس ديال اكس شنو هي اكس كاري سور 2 بليس كونستانت. هذاك الكونستانت باش كيتعلق لنا بالايغريك. دونك بليس واحد لا كونستانت اون فونكسيون دو ايغريك. هذه نسميوها ايكواسيون لا ريلاسيون 3. دونك خصنا نقلبوا على هاد في دو ايغريك هي اللي بغينا نقلبوا. هذه فونكسيون ديبون دو ايغريك كتعلق بايغريك. دونك غنديرو ديريفي، غنوليو نديرو ديريفي دو اف بارابور ايغريك. لهاد الفونكسيون هادي غنديرو دي دو اف سور دي ايغريك افيك اكس كونستانت. شنو كتساوي لنا؟ ديريفي ديال هذا اكس كاري سور 2 سي 0 بليس هادي شنو هي؟ في بوان في بريم دو ايغريك هي الاصليه ديال ايغريك. وعندنا في الاول ديريفي اف سور ديريفي دو ايغريك شحال لقيناها كتساوي لنا؟ هي ايغريك. دونك يمكننا دابا نحسبو في دو ايغريك غتجينا هي في دو ايغريك هي لانتيغرال ديال ايغريك فوا دي دو ايغريك، لان هذه راه ديريفي دو اف سور ديريفي دو ايغريك. غنوريك باش تبان. دونك هذه هي دي دو في سور دي دو ايغريك كتساوي لنا ايغريك. دونك هي دي دو في كتساوي لنا هي ايغريك فوا دي دو ايغريك. وغندير لانتيغرال هنا غنلقاو هي في دو ايغريك، ولانتيغرال هنا هي ايغريك دي دو ايغريك. دونك في دو ايغريك كتساوي لنا هي لانتيغرال ايغريك دي دو ايغريك كتساوي لنا هي ايغريك كاري سور 2 بليس ان كونستانت، واحد الكونستانت عدد ولا شحال ما كان على حساب. دونك نرجعو لهاد الفونكسيون 3 اف دو اكس ايغريك شنو ولات كتساوي لنا؟ هي اكس كاري سور 2 بليس في دو ايغريك. في دو ايغريك هي ايغريك كاري سور 2 بليس كا. دونك هذه هي الفونكسيون اللي طالب منا بريميتيف ديال هذاك ديفيرونسيال. عندنا لي غولاسيون ليونت لي ديريفي بارسيال، يعني سوا ان فونكسيون soit f de x, y, z est égal à 0 et implique ان x est égal x de y, z et y est égal y en fonction de x, z et z est égal z en fonction de x, y. Donc, si x est égal x de y, z et x
مثلا est une fonction d'état. Fonction d'état. Donc d de x est égal à dérivé de x sur dérivé de y avec fois d de y avec z constante plus dérivé de y de x, enfin dérivé de x sur dérivé de z fois d de z avec y constante. كذلك si x قبل si y عشان en fonction ديال y est égal y en fonction de x et z. Donc d de y كتساوي لنا dérivé de y sur dérivé de x fois d de x avec z constante plus dérivé de y sur dérivé de z avec x constante fois d de z. كذلك بالنسبة للz. دونك شنو عندنا هنايا؟ دونك remplace دون ان دي ديال ايكغيك. في هاد الواحد غنجيو هاد دي ديال ايكغيك غنحطوها هنا. دونك غتولي لنا دي ديال اكس شنو كتساوي لنا؟ ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك افيك زد كونستانت فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو اكس دي دي اكس بليس ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو زد اكس كونستانت دي زد بليس هادي اللي بقات ديريفي دو اكس سور ديريفي دو زد fois d de z avec y constante. شنو درنا هنا؟ شدينا هاد دي ديال y وحطيناها هنا، يعني حطيناها في الغولاسيون 1 ولات لنا دي ديال x شنو كتساوي لنا؟ ديريفي دو x سور ديريفي دو y بارابور افيك z كونستانت فوا دي دو y. هادي دي دو y هي هاد القيمه هادي كامله، دونك ضربنا فيها كامله ديريفي دو y سور ديريفي دو x دي دو x بليس ديريفي دو y سور ديريفي دو z دي دو z بليس ديريفي دو x سور ديريفي دو z فوا دي ديال z. دونك دي ديال x شنو غتكون كتساوي لنا؟ دونك هادي مضروبه فهادي غتولي لنا هي ديريفي ديال اكس سور ديريفي دو ايكغيك زد فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو اكس فيك زد كونستانت بليس ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك عفوا هنا فوا دي ديال اكس هاي نسيتها ديريفي ديال اكس سور ديريفي دو ايكغيك افيك زد كونستانت فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو زد. شنو كتلاحظوا هنا؟ كاينه ديريفي دو زد وهنا ديريفي دو زد بليس هادي ضربناها هنا هي هادي فوا ديريفي دو زد حنا نعملو بها بليس ديريفي دو اكس سور ديريفي دو زد فيك ايكغيك كونستانت فاكتور. هادو كاملين فاكتور اون فونكسيون فوا دي دو زد. إلا كانت عندنا سي دي دو اكس ديفيرون زيرو، عندنا هاد دي دو اكس ديفيرون زيرو، شنو كتكافئ لنا؟ أن إما هادي كتساوي لنا زيرو أو هادي كتساوي لنا زيرو. دونك غتولي لنا هي ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو اكس افيك هنا زد كونستانت اي زد كونستانت ايت ايكالا 1 هادي كتساوي لنا واحد لأن يعني ملي غنضربو هادي في دي ديال اكس خصها تساوي لنا واحد باش تعطينا دي ديال اكس، وهادي خصها كامله تخرج لنا زيرو لأن فيها دي ديال زد، وحنا خصنا غير دي اكس تساوي لنا دي ديال اكس. دونك فوا ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك زد فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو زد اكس كونستانت بليس ديريفي دو اكس سور ديريفي دو زد افيك ايكغيك كونستانت ايت ايكالا زيرو. شنو كنستنتجو من هنا؟ هاد ديريفي من هادي كتساوي لنا هي ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك افيك زد كونستانت شنو كتساوي لنا؟ هي 1 سور ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو اكس. مزيان، وهادي كتبقى في بلاصتها، يعني ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك زد كونستانت فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو زد اكس كونستانت بليس ديريفي دو اكس سور ديريفي دو زد افيك ايكغيك كونستانت كتساوي لنا زيرو. مزيان،
من هذه شنو غنديرو؟ لقينا الديريفي ديال اكس سور ديريفي ديال ايكغيك افيك زد كونستونت كتساوي لنا 1 سور ديريفي ديال ايكغيك سور ديريفي ديال اكس. دونك هذه شنو خاصنا نرجعوها؟ دونك غتولي لنا ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك زد فوا ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو زد اكس كونستونت بليس هاد ديريفي دو اكس سور ديريفي دو زد غنردوها هي بحال هاد الشكل. ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك كتساوي لنا 1 سور ديريفي دو ايكغيك سور ديريفي دو اكس. دونك هادي غنديروها نفس الطريقه، هي ديريفي 1 سور ديريفي دو زد sur dérivé de x avec y constante est égal à 0. الآن هذه غنرجعوها لهنا، نجيب شي ورقة أخرى. الآن هذه غنجيبوها لهنا، غتولي لنا هي dérivé de x sur dérivé de y avec z constante fois dérivé de y sur dérivé de z avec x constante est égal moins 1 sur dérivé de z sur dérivé de x avec y constante. Donc هذه غنضربوها هنا، تولي لنا هي dérivé de x sur dérivé de y z fois dérivé de y sur dérivé de z x constante fois dérivé de z sur dérivé de x avec y constante est égal moins 1. دونك هذه هي الغولاسيون اللي كنا بغينا نوصلوا ليها. جيت تشوفوا راه كاينه بيرميطا بحال كتبيرميطا ديريفي دو اكس سور ديريفي دو ايكغيك زد اكس، يعني بحال كنمشيو بالاخر كتساوي لنا -1.